يعني الزيت اللي بيطلع من الزهرة الصغيرة اللي قدامي دي بيوصل وزنه في السوق العالمي تقريبا أضعاف وزن الذهب الجرام بتاعه. فأهلا بيك من شبرا بنولة بنحييك. ميرفت خلي امل تزرغت لهم زرغوطه. مصر جميله. انا ربي بروح البخور ولا بتبخروا. عايزه تغني اغنيه يا ست البنات. حلوه يا ست البنات، حلوه يا سكر نبات. هنا في مصر وفي قرية اسمها شبرا بلولة، حاجة بتحصل كل يوم الفجر. يمكن انت ما بتحسش بيها قوي، بس اكيد شميت ريحتها قبل كده. كان غريب بالنسبة لي ان اصدق ان مصانع العطور العالمية بتاخد انتاجها من مصر. فاهلا بيك من شبرا الحلولة. ايوه شبرا الحلولة بنحييك. فاهلا بيك من قرية شبرا بلولة في مصر، بحييك. قرية صغيرة اسمها شبرا بلولة موجودة في محافظة الغربية، بتنتج 60% من زيوت الياسمين في العالم اللي بيتصدر لفرنسا لصناعة العطور الغالية زي شانيل وتوم فورد. اتحركنا من القاهرة بعد نص الليل عشان نوصل القرية وقت صلاة الفجر. الساعة 4 الفجر وصلنا شبرا بلولة عشان نبدأ حصاد الياسمين. بصليش قوي يعني. نروح طاغي. اركب على الموتوسيكل. يلا اتحرك بقى. الحصاد بيبدأ بالليل لغاية شروق الشمس، وده أفضل وقت بيتم فيه الحصاد. الناس هنا بيكونوا بدأوا يومهم، وده أفضل وقت بيتم فيه الحصاد، لأن الياسمين لازم يتقطف وهو لسه طري قبل ما يتفتح ويتبخر ريحته. احنا صلينا الفجر ودلوقتي وسط الحدائق بتاعة الياسمين، ومعايا أستاذة بسنت. رايحين نحصد الياسمين. رايحين نحصد الياسمين. يا رب نعرف نحصد. الريحة جاية من على بعد، شامين حاجات حلوة. ده الفيديو الوحيد اللي نفسي الريحة فيه ينفع تتصور. ما ينفعش حاجة دي. ما بنقولش كده يعني لأن الريحة فعلا حلوة. الريحة حلوة جدا، ميكس ما بين أرض زراعية وياسمين. هو انتوا مش عارفين هو احنا في ايه؟ مروان جاي من ليبيا مخصوص علشان يصور. عشان يحصد الياسمين. قبل شروق الشمس الناس هنا بيكونوا كلهم بدأوا يومهم. أول مرة في حياتي أدخل الغيط قبل الفجر، الدنيا ضلمة والجو هادي، لكن الناس بدأت يومها من بدري قوي. طول عمري بسمع عن بلد الياسمين، بس ما كنتش متصور إن الموضوع كده. الريحة قوية جدا. احنا بالليل، احنا صلينا الفجر وجينا حرفيا وسط الناس وهم بيحصدوا الياسمين. خلينا نخش كده نشوف الدنيا فيها ايه هنا. هو لتر الزيت بياخد كام كيلو من الزهرة دي؟ تعرف؟ عشان قالوا لنا 700 كيلو وقالوا لنا طن. لا بياخد طين. طن؟ الزيت بيطلع طن، يطلع من 600 ل 700 جرام. ماشي. الطن بيطلع من كام؟ من 600 ل 700 جرام زيت. اه زيت خام. انما من العجينه 3 كيلو ونص. العجينه يرجعوا تاني يعملوا يحللوها ويطلعوا منها الايه؟ الزيت. بس دي بيطلع بطريقه ودي بيطلع بطريقه في الاستخراج يعني. بقى اكتر من 50 سنه. اكتر من 50 سنه. ياما من حوالي من سنه، من ايام ثوره 52 في الحدود دي كده، او من قبلها كمان. انتوا بتبداوا الساعه كام كل يوم تشتغل؟ بعد الفجر. تفضلوا شغالين لغايه الساعه كام بقى؟ على حسب اللي قدامنا يعني. الساعه 8 9 كده يعني. ربنا يعينك والله. عمري ما كنت متخيل ان حصاد الياسمين وزراعة الفل والياسمين محتاجة كم الدقة
والعمل والاجتهاد بالشكل ده ومواعيد معينة. انت متخيل الناس بتصحى الفجر علشان تنزل تحصد الزهرة وهي لسه فيها الزيت وفيها اكبر كم من الزيت. كنت ماشي وسطهم وحاسس ان كل نفس من الهوا مليان ياسمين، كأني ماشي في حلم. دلوقتي انا بصور فيديو اليوتيوب. ماشي. حط عنوانه ايه؟ فاجئتني بالسؤال. احنا فين؟ بنعمل ايه؟ مهرجان الياسمين، حصاد الياسمين، شبرا بلولة. معلش مهرجان بقت معلقة في دماغي. بقت اي حاجة عندي مهرجان، اي حاجة مهرجان. مهرجان المانجا. الياسمين اللي بي لا مش اللي بي شو تقول انت بالمصري؟ جامد حلو، ريحته حلوه، اللي يعطي ريحه جميله للعالم كله. فهو الياسمين اللي زي مثلا حاجه بتنور العالم. الياسمين اللي بينشر الريحه الحلوه للعالم. مثلا الياسمين اللي بيستخدم في صناعه اغلى العطور في العالم. يعني الياسمين بيتزرع هنا، بيتقطف، بعد كده بيتعجن ويتعمل زيوت ويسافر على باريس يتعمل هناك عطور غاليه جدا زي ديور، شانيل، زي حاجات كتير قوي. يعني انت متخيل ان ممكن الزهور اللي بتتقطف من هنا دي بعد كام يوم تبقى في ازازه شانيل او توم فورد او اي حاجه من الحاجات الغاليه دي في ايد ايلون ماسك مثلا. ميرفت خلي امل تزرغت لهم زرغوطه. لا احنا عايزين من عندك يا اسطى. هنجيبولك الفسيخ يا حلوي. على كده بقى، عمرك جربتي العطور اللي بيتعمل منها الياسمين دي ولا لا؟ ايوه امال ايه؟ بتبقى حلوه؟ بتبقى جميل بجد؟ جوه؟ هو ليه شبرا بلولة هي اللي مشهورة بالياسمين ده مش مكان تاني؟ ده احنا طلعنا لقينا اجدادنا كده. يعني من زمان؟ ده العمر كله. الأيادي بتتحرك بخفة، كل وردة بتتقطف كأنها لؤلؤة، وكل حركة فيها حنية وإتقان. كنت فاكر إن الموضوع مجرد شغل، لكن لما شفت إزاي الناس دي بتتعامل مع الورد حسيت إنهم بيحافظوا على سر مش أي حد يقدر يعرفه. دلوقتي إحنا عملنا فيديو يوتيوب، العنوان بتاعه يبقى إيه؟ لا مش عارفة. بما إننا يعني في موسم حصاد الياسمين وكده، اقترح عليا اسم. بجد مش عارفة. ده انا غبت قوي كده. قول اي حاجه. تعالوا اشربوا شاي بالياسمين. ايوه جامد. جامد جدا ده. I have a question for you. I'm a YouTuber. Oh, YouTuber. Yes. What's your channel's name? It's with my name. My name is Mustafa Kemri. Yeah, Kemri. Kemri. Yeah, Kemri vlog. So I need to make a title for this video. Okay. Okay. Can you suggest for me one title? Jasmine. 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 Just Jasmine. Jasmine. Mustafa Kemri. Yeah. Habibi. Habibi. I know you are from Malaysia, so you will accept. No, I'm from Indonesia actually. Indonesia? Yeah. Okay. Where from Indonesia? Which city? I'm from countryside Cilegon. Okay. And you are in Egypt for tourism or For study. study? Yeah. No, Azhar? Yeah, alhamdulillah. Okay, that's good. I will see you in Al-Azhar. I'm a tour guide and I'm making very good tours if you need. It's free. Okay, so I am a YouTuber. My name is Kemri and I'm making now a video. Can you suggest for me a title for this video? A title for this video, maybe. لا ما اعرفش المنطقة دي اسمها ايه. انت بتتكلم عربي. طب يا عم في
ايه قول لي العنوان. احسن حقول ياسمين في العالم. جامد. لكن ورا الريحة دي حكاية بدأت من أكتر من 70 سنة. القصة بتبدأ عند مهندس مصري اسمه أحمد فخري، درس الهندسة الكيميائية في فرنسا ورجع ببذور الياسمين وقرر يزرعه في أرض العيلة اللي كانت تقريبا 100 فدان في قرية شبرا بلولة، ولأن التربة والجو كانوا مناسبين ساعد على زراعة الياسمين بشكل كبير جدا، وكمان بنى مصنع لتحوير الزهور لعجينة وزيوت. وتمر السنين وزراعة الياسمين تكبر في القرية، ونلاقي النهاردة أكتر من 250 فدان في قرية شبرا بلولة كلهم بيزرعوا ياسمين اللي بتحتاجها مصانع العطور الشهيرة في فرنسا. عاملة ايه؟ الحمد لله كل حاجه. أنا دلوقتي بعمل فيديو اليوتيوب، اقترحي عليا اسم الفيديو. ايه رايك نقترح عليها هي تقول لنا اسم الفيديو؟ يلا بينا، تعالي نروح. عايزين نسالك سؤال، هو لسه سالولي دلوقتي لو هنعمل فيديو للمكان هنا شبرا بلولة تقترحي اسم ممكن يكون ايه؟ لايه الياسمين؟ زهرة اللوتس. زهرة اللوتس؟ حلو قوي. لان كان تبع المصنع هنا كان عاملين مسرحيه برضو الاطفال من ايام الفراعنه، فهم مسمينها زهرة اللوتس. جميل قوي بجد، عشان هي شبه اللوتس وهي مقفوله من ايام الفراعنه. اوكي. انا عندي 71 سنه. يعني انت من لما طلعت من وانت صغير؟ طلعت اجمع ياسمين. يعني انا عندي رجاله الصلاه على النبي، يعني احفادي دول كده، احفاد انا. الله يبارك ما شاء الله. خدت بال حضرتك؟ متجوزين ومخلفين برضه، يعني عيال انا متجوزين ومخلف. بس ليه بتزرعوا؟ ليه بتحصدوا الصبح؟ ليه؟ ليه بتحصدوا الصبح بس؟ يعني ليه؟ ما هو ما بنجمعش الا الصبح. ليه؟ ما بينورش الا بالليل. يعني هو ما بينورش الا بالليل وما بيبطلش بقى. ال6 شهور بتوعه ياخدهم جامع، 6 شهور ما بيجمعهمش. ما بيجمعش الا بعد 6 شهور بقى تاني. يعني بعد 6 شهور يجمع 6 ويبطل 6. فال6 اللي هو بيبطلهم دول بنقصوه بقى ونسبخوه ونجيب له كل حاجه، وكماوي ورش وبتاع. اكبر قريه في العالم فيها ايه؟ فيها ياسمين ومجموعه عطور. احنا عندنا العطور هنا باشكالها. جميع العطور اللي تيجي على بالك كلها بتتخرج من هنا. خدت بالك كان هنا بقى الناس اللي هي الكبار قوي، خدت بالك هم بقى اللي ايه بقوا يزرعوا الحاجات دي، يزرعوا عطر بقى ويزرعوا ريحان ويزرعوا ارنج وكل حاجه. والحاجات دي كلها بيبقى لها ايه؟ لها عطر، لها زيت. عشان كده انتوا ريحه البلد عندكم هنا هي اللي حلوه قوي. ريحه حلوه قوي. عشان منها حلوه من اول ما دخلنا. وانتوا لما حضرتوا برضه خليتوها حلوه. ربنا يعزك يا رب. والله انتوا لما دخلتوا فيه حاج ينفع اصور الياسمين في ايدك؟ ينفع اصور الياسمين؟ هل كنت متوقعه اللي احنا جايين نشوفه النهارده؟ لا لا مش المرمطه. الياسمين عموما كنت متوقعه الموضوع كده؟ هو حلو قوي بس بهدله قوي يا جماعه بجد، احذروا وامشوا على التعليمات، عشان اللي مش هيمشي على التعليمات بجد هيبقى شريك. بص الشوز هيبقى عامل كده. عايز احرق رجلي. الشوز هيتدمر. بس المكان بجد ممتع جدا، الموضوع ممتع جدا بجد. هصور الكابت ده، سيبك من ده. اهم حاجه الكونتنت. ايوه بتوزنوه بقى هنا ولا بتعملوا ايه بالظبط؟ مجمع كواسيط ما بين الفلاح والمصنع. باخد منهم اللي هم بيحصدوه وبوديه المصنع بيحاسبني وانا حاسب الفلاح. انت بتحاسب الفلاح هنا وبعدين والمصنع يحاسبك انت كل 15 يوم. كل 15 يوم المصنع يحاسبني انا. وانا بحاسب الفلاح على الكميه اللي هو اداها لي. سؤال مهم. اتفضل. دلوقتي الزهور دي هي تقريبا دي اكبر انتاج في العالم اللي بيطلع من هنا، من قرية شبرا بلولة. قرية شبرا بلولة اكبر انتاج في العالم في الياسمين. في العالم 60% تقريبا من انتاج العالم واكتر كمان. مفيش شركة فكرت تيجي تفتح مصنع عطور هنا قريب منكم؟ شركة؟ طب ما هو المصنع لا من شركات العطور، من بيوت العطور العالمية اللي بياخدوا اصلا ده. دي الله اعلم. كل واحد شاطر في مجاله. ايوه. المصنع
دي شغلته من زمان، من زمن الزمن يعني. مش كالعادة في الفيديوهات بتاعتي تهت من الناس اللي معايا، بس المرة دي معايا بسنت، فاحنا الفيديو بتاع المرة دي تايهين مع بعض من الصبح كده، وهي اللي ساعدتني في التصوير النهارده، فمشيت معايا وتهنا. والله ساعدني في التصوير يعني، حد هيلفول جدا. بس بس هندوس فطين دلوقتي وقرف بقى. قعدنا نصور وتهنا كالعادة، بس المرة دي يعني التوهان ايه الدنيا امان شوية. السلام عليكم. هما دخلوا من هنا؟ ماشي، ايوه هم. لقينا الشباب في الارض التانية اللي هنروح نكمل فيها تصوير. هي دي ردة صح؟ ده العيش ده ليكوا هنا ولا يعني ناس بتبقى طالباه مثلا او كده؟ لا مخزون. بتخبزوه ليكوا؟ ماشي يا بختكم. ايوه احنا ما عندناش هناك الكلام ده. مش عارفه ما عندكوش ده خالص، لازم ده خالص. عندنا بس ما بيبقاش بالجمال ده بصراحه يعني. ده مش الساحل اللي عندنا، بس احنا مكبرين مش هو. لا ده مش زيك، ده احلى منه. اه والله. ما عيش فلاحين بقى، فلاحين بتاعتنا فلاحين زي ما عيشة الفلاحين احلى ولا المدن؟ من وجهة نظري. انت شايفه بقى. انت شايفه ايه؟ يعني انا في المدينة انا بالنسبة لي الفلاحين احسن، اروق، اهدى. اكيد احنا عاملينه بايدينا وحافظينه بايدينا. في براح ولا بقى في مواصلات ولا في تارجت شغل ولا. لا احنا اللي بنعمل كل حاجه. يعني انت لو عرضوا عليك تروحي تعيشي بكره في القاهرة تروحي ولا لا؟ لا انا واحده. رحتي القاهرة قبل كده؟ طب ايه اكتر حاجة ما عجبتكيش هناك؟ والله المدن كله مش عايزه اقول لك يعني ايه، انا هنا برتاح في الفلاحين. عشان انا هنا اتولدت هنا وعشت هنا، مش متعوده على عيشتهم بصراحه. هنا احلى. هم هناك برضه هيقولوا عندهم احلى برضه. لا احنا بنقول هنا احلى. احنا بنقول هناك احلى بس بنكذب. احنا بنقول هناك احلى بس بنكذب. الموضوع كان صعب جدا بعد الحصاد، فلسه في فقرة فطار، بس انا ما كان لازم اغير هدومي. الحمد لله كنت جايب معايا هدوم استبن يعني في الشنطة، ودي نصيحة بقولها لأي حد بيسافر يعمل تجارب او كده، لازم دايما شنطتك يكون فيها استبن هدوم. انا كنت جايب تيشيرت ده وجايب البنطلون وجايب الشبشب لان الكوتشي باظ كله بقى طينه، فمبقاش ينفع امشي بيه، وهدومي كلها بقت عرق وميه فكان لازم اغيرها عشان اعرف اكمل بقيه اليوم واعرف اكمل تصوير. فاحنا دلوقتي رايحين للشباب علشان نفطر وسط الارض، هما فرشين لنا هناك اهو. السلام عليكم. ونعمل ايه؟ هنبعدهم. تاني 1 2 3 يلا. صناع المحتوى هم بيعملوا فيديوهات. كريم يلا هنقطع بقى. قطع التقطيع الغريبة انا عايز سكينة عامة. اوعى تخش ايديك. شفت سامحي من المرة اللي فاتت؟ لا يعني انا بقسمها بس. مروان اول مرة ياكل عسل بطحينة مصرية، قول لي بقى كده رأيك ايه في العسل بالطحينة مع الفطير وسط الخضرة دي؟ هات امسك لك. عسل بالطحينة، عسل اسود، هذا عسل اسود. عسل اسود والطحينة بيضة. طحينة بيضة. وده فطير مشلتت. فطير مشلتت. فطير مصري مشلتت. السمنة البلدي. بيتقطع كده ولا؟ فطير مشلتت، عسل اسود بالطحينة. الله.
ونخلط خلط كده وحسسني بسعاده وانت يا سلام. يعني وريني الاحساس. راحت الطحينه. فين الطحينه؟ ابتسم وانت بتاكل. الطحينه وين فين؟ ما هي طعمها هيطلع في العسل. اوكي. يلا. ايه؟ رهيبة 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 رهيبة. يا سلام. شكرا. من اليوم من اليوم انا حاكل فطير مشلتت بالعسل الاسود والطحينة كل يوم. مش هتبقى رفيع كده. تجربة نجحت. Esta mezcla de عسل اسود والطحينة es increíble. Tenéis que probarla cuando vengas a Egipto. Y obviamente con el فطير مشلتت. بيعمل كونتنت بالاسباني. لا ممكن جربتها. يعني انا مشيت هنا في شبرا بلولة، شفت هنا زراعة الياسمين والمصانع اللي بتصنع الياسمين والناس والقصص والحواديت بتاعتهم. بجد بلدنا مليانه حواديت وقصص وحكايات كتير قوي، محتاج الواحد يلف ويعرف. انا اول مره في حياتي اجي شبرا بلولة، وكنت اول مره اعرف ان احنا عندنا هنا 60% من انتاج الياسمين في مصر اللي بيتصدر لشركات عالميه بره. بجد صناعه يعني مبنيه على صبر وحس وحكايه وتعب وشقى ناس، مش قليله خالص ولا هينه ابدا. لونه غامق بني غامق كده، لكن النعناع اصلا او الزيت عموما تلاقي اللون الذهبي، اللون الفاتح، اللون اللي مستساغ للناس كلها. لكن في العجائن الابسوليوت بتلاقي كل نوع زهور بتلاقي له لون ايه مميز له، زي مثلا ابسوليوت الياسمين تلاقي بني ده. هنا كميات ضخمه من الليمون يا اخي، انا مش متخيل كل ده. وكل الليمون ده مش للاكل، ده بيتحول لزيت. الزيت ده اللي هيتصدر بعد كده بره، سواء كان للشركات اللي بتستخدمها كأدوية او للشركات اللي بتستخدمها في العطور. صناعة ضخمة، انا ما كنتش متوقع ان ده موجود في مصر هنا، ان مدينة زي شبرا بلولة كده صغيرة فيها كم المصانع، كل حاجة موجودة هنا على التصدير بره. فكرة ان احنا مش بنتكلم مع شركات قليلة، بنتكلم مع شركات كبيرة ومشهورة، من كل ده طالع من المدينة الصغيرة دي. هنا بيبيعوا كمان الزيت بتاع الياسمين. تخيل الازازه الصغيره اللي في ايدي دي، اللي قاعدين بيقولوا لي خد بالك تقع منك، دي نتاج تقريبا 700,000 800,000 مليون زهره ياسمين زي اللي احنا كنا بنحصدها. بيتحطوا في الازازه الصغيره دي. ده مستر كريم. ايوه، قول لنا اي حاجه. يا جماعه احنا النهارده بجد مبسوطين قوي ان مصطفى كان معانا، كان من السبيشال جيست اللي بتيجي الرحلات اللي بتنورنا كل سنه كده مره. فبجد انا مبسوط قوي ان انا كنت جزء من الرحله دي معاه هو، وبجد يا ريت ينورنا في رحلات تانية كتير يا جدعان. انا فان لمصطفى قمري يا جدعان. اعملوا له سبسكرايب دلوقتي لو انتوا بتتفرجوا على الفيديو على اليوتيوب، وفولو لو انتوا بتتفرجوا على الفيديو على الانستجرام. السلام عليكم. هايط خلاص، هايط كل البلاجات اللي عايزها. اما بالنسبه لي فانا لسه مستمر في رحلتي بين الحواري والاقاليم والشوارع والمزارع المصريه، عشان اكتشف كل حاجه عن الارض دي اللي كانت في يوم من الايام مركز العالم. وعشان الوحده قاتله وما احسش اني لوحدي في الرحله دي، تقدر تشاركني بالرحله بانك تعمل سبسكرايب وكومنت تحسسني انك دايما معايا. واشوفك الرحله الجايه. سلام.
هو الحصاد بيبدأ من شهر ايه؟ يعني بتبدأوا من شهر كام لشهر كام؟ ما تقدرش على من شهر ايه؟ ممكن يبص ياخدوه النهارده ويرموه لك ويجيبوا لك مرمى، يرموه لك في اللي يترموا بصوا يعني دايخين كده ويجيبوه ويرموه. بيبتدي من 6 ل5 كده ونص 5 أو 6. تفضلوا شغالين لغاية شهر كام بقى؟ شهر 11 لغاية شهر 11. عشان زغرتي برضه؟ والله زغرت معاكي يلا. زغرتوا مع بعض؟ يلا.